السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا في هذا الفيديو هذا، كنت واقف في l'ambulance انا والدري، حتى كيوقف عندي الدري بالطاكسي، قال لي بلي راه كاين واحد accident في الطريق، داز من حداها اللي فيها accident ديال الموتور. انا نزلت عنده كنحاول نعرف المعلومات بالضبط فين كاين l'accident باش نعرف واش من طريق غادي نديرو، حيت عارفين باش كتوقع شي accident يعني كتبلوكا الطريق وما كتلقاش l'ambulance يعني منين توصل الحادثه. الساعة قال لي بلي طريق يعني مسرحه، يعني ما كاينش، يعني السيد ما طيحش وسط الطريق. صافي، هنايا خديت المعلومات، طلعت l'ambulance عندي، علمت بالحادث فين كاين وبلي غادي نتوجه ليه. صافي، باش ما نطولش عليكم بالفيديو غادي نختصر لكم هنايا، خليكم مع الفيديو من غادي نتوجهوا للحادث حتى نوصلوا ليه ان شاء الله. شكرا. بزاف ديال الدراري كيبقاو يقولوا لي في التعاليق علاش l'ambulance ما تمشيش في piste او تمشي على اليمين من الاحسن. راه كل حاله والطريقة ديال التعامل وطريقه السياقه ديالك. مثلا في هذه الحالة يلاه كنتوجهوا للحادث، يعني غادي نمشيو في piste باش ما نبقاوش نتسناو في الناس يحيدوا من الطريق. اما باش كتكون l'ambulance هازه المريض او المصاب راه ممنوع عليها تمشي في piste بحال هكا، لان كيكون واحد ال secousse بزاف وخايب على المريض، و l'ambulance خاصها تحافظ على السلامة والاستقرار ديال الحالة، يعني ماشي تزيد من الاضرار ديالو. يعني هادشي علاش l'ambulance كتفرض ديك الساعة على السيارات هما يمشيو لل piste باش يدوز في الطريق مقاد. هادشي بزاف الناس ما عارفينوش، يعني ماشي جميع الحالات كدير فيهم سيارة الطريقة ديال السياقه. تحياتي لكم وشكرا.